Salut les amis, j'espère que vous êtes ça va. معكم prof Anas Tesla de la chaîne Anas Tesla. دونك غادي يكون ان شاء الله هذا اول فيديو في بالنسبه للباك بيوف. دونك الا كنتي باك بيوف وكتفرج فيا في هذا الفيديو، يعني جيسبر تبارطاجي مزيان هذا الفيديو افيك تي زامي بيوف دو لا كلاس، وان شاء الله غادي نحاول نتقاتل معكم هادشي اللي بقى في السيمستر ده ان شاء الله، باش نجيبو ان شاء الله يعني الناسيونال بأون بون نوت. دونك في هاد لا فيديو ان شاء الله اونطاميو البروميير كور دو لا ميكانيك لوا دو نيوتن. داكوغ، دونك لا لوا دو نيوتن شفنا بروميير لوا دو نيوتن في الترون كومون ان شاء الله، وفي هاد لو كور ان شاء الله نشوفو دو زوتر لوا دو نيوتن. دونك بوغ étudier مثلا لو موفمون ديال واحد لو كور سوليد، يعني عوض ان ناخدو ان بوان، يعني ان ناخدو ان كور سوليد كناخدو un point matériel pour simplifier les études. D'accord. Donc pour étudier le mouvement d'un corps solide، donc toujours كناخدو واحد الحاجه اللي كندرسو بالنسبه ليها يعني الموفمون ديال داك لو سوليد. داكوغ، دونك ديك الحاجه سميناها في الترون كومان سميناها كور ريفيرونسيال. داكوغ، دونك قلنا pour étudier le mouvement d'un corps solide، داكوغ كما شفنا في السانكيام il faut toujours يعني spécifier un référentiel ولا choisir un référentiel. donc ما يمكنلكش تقول un corps en mouvement ولا immobile صافين ولا en repos. donc إلا ما حددتيش premièrement le corps référentiel، donc هادشي شفنا في tronc commun. donc un corps solide كنا ديما يعني كنعبروا عليه اما un point matériel. داكوغ، كنعبروا عليه un point matériel علاش؟ باش نسامبليفيو لي زيتود. داكوغ، دونك سوا كناخدو ان بوين ام ولا ان بوين جي كنعتبروا ان داك لوكور هو سيت ان بوين. داكوغ، غير باش نسامبليفيو لي كالكول. داكوغ، دونك عندي مثلا ان كور يعني سوليد، يعني ان كور سوليد اس، دونك عبرنا عليه بان بوين جي. داكوغ، دونك هاد لوكور في ليسباس فاش كيتحرك في ليسباس، دونك سي كوردوني كارتيزيان يعني سو شونج ولا il varie dans l'espace. D'accord. donc شفنا ان هاد لو بوين جي عنده 3 vecteurs 3 coordonnées z puis y et x. هنا كنديرو projection perpendiculaire متفقين y et x. دونك هنايا دونك اول حاجه باش كندرسو الموفمون دان كور هو اولا كنختارو ان ريفيرونسيال. ثاني حاجه كنحددو ليه واحد فيكتور كيتسمى فيكتور بوزيسيون. دونك شنو هو الفيكتور بوزيسيون؟ فيكتور بوزيسيون سميناه في لو كومان هو او جي. او جي ايت ايكال كوا هو اكس فوا اي بلس ايكغيك فوا جي بلس زد فوا ك. دونك هادشي عارفينو كاملين مزيان. دونك هاد الاكس و y و جي هما اللي كيفاريو دون لو طون ولا دون ليسباس. داكوغ، اكس و y و زد يعني سو سون با يعني كونستانت، سي سون فاريابل. فاش كيتحرك هاد لو كور فهاد لا تراجيكتوار اللي عندي بالزرق هي لا تراجيكتوار متفقين. فاش كيتحرك هاد لو كور اس فهاد لا تراجيكتوار راه اكس و y il varie يعني دون ليسباس متفقين. دونك افيك اي و جي اي كا كيتسموا لي فيكتور اونيتير. علاش سميناهم فيكتور اونيتير؟ حيت لا نورم ديالهم اي كتساوي واحد لا ميم شوز جي اي كا متفقين. سميناهم اونيتير علاش؟ حيت المنظم ديالهم ولا لا نورم ديالهم كتساوي واحد. داكوغ، دونك هادي اول حاجه باش كندرسو الموفمون دان كور افيك لو فيكتور كيتسمى فيكتور بوزيسيون. فيكتور بوزيسيون. داكوغ، donc le vecteur position a 3 composantes. Composante selon x, composante selon l'axe y, ou composante selon l'axe z. مزيان. دونك بالنسبه للفيكتور اونيتير اللي ما فهمش شنو هو فيكتور اونيتير،
فيكتور يونيتير بحال اللي قلتي هو لونيتي ديال هاد لاكس، هاد لاكس في ليسباس ولا هاد الغوبير اكس او اكس، اكس او اكس ايكغيك زد. هاد الغوبير لونيتي ديال كل اكس فيه هنايا عنده واحد لونيتي ديالو. دونك لاكس او اكس لونيتي ديالو هو اي، متفقين؟ كما كنا كنديرو مثلا عندي واحد لاكس ديال لا لونغور ولا لي ديستونس، متفقين؟ كيبداو من زيرو مثلا، واليونيتي ديال واحد لاكس ديال لي ديستونس هي المتر. هنايا اليونيتي ديال لاكس او اكس هي اي. دونك نتايا هنايا مثلا واحد لوكور او جي، واحد لوكور فيكتور بوزيسيون ديالو اتيكال هي جوج اي بلس مثلا 3 جي. دونك هنايا عنده 3 في الكوردوني سولون اكس عنده جوج في اي، متفقين؟ و سولون ايكغيك عنده 3 جي. داكوغ. دونك هذا هو اول حاجه هو الفيكتور بوزيسيون. ندوزو دابا الفيكتور فيتيس. دونك هذا راه غير ملخص، راه ماشي الكور، غادي نحاول نختصر الكور ما امكن ونشرحو يعني افيك اون ديتاي او باختصار. دونك فيكتور فيتيس، شنو هو الفيكتور فيتيس؟ دونك الفيكتور فيتيس كما شفنا في الكور، فيكتور فيتيس هو لا ديريفي ديال فيكتور بوزيسيون، متفقين؟ الفيكتور فيتيس هو لا ديريفي ديال فيكتور بوزيسيون، داكوغ. دونك هذا فيكتور فيتيس فاش كنهضروا، دونك كاين جوج لي فيتيس اللي شفنا في لو طرون كومون. كاينه فيكتور فيتيس انستونطاني، داكوغ. وعندي فيكتور فيتيس فيتيس موين. بطبيعة الحال فيتيس عندي لا فيتيس موين. لا فيتيس موين راه عرفناها ساهلة، متفقين على فيكتور ديزولي. دونك قلنا الفيكتور فيتيس قلنا موين اش كتساوي هي دلتا او جي على دلتا تي. كما شفتو في السانكيام كنا كنديرو الفيتيس موين هي اش هي دي سور دلتا تي، هي لا ديستونس باركورو باغ اونيتي دو طون، متفقين؟ لو كوسيون ديال لا ديستونس باركورو على لا ديوري يعني ميز اون جو، داكوغ. وبالنسبه للفيتاس موين ما عندناش فيها مشكل. دونك حنايا كنهتمو بزاف بالفيتاس انستونطاني. دونك الفيتاس موين كتكون في واحد لا ديوري، داكوغ. فيتاس انستونطاني كتكون في واحد لانستون، مزيان. دونك هادي كتساوي هي لا فارياسيون ديال دلتا او جي على دلتا تي. هنايا لا فيكتور انستونطاني دي او جي على دي تي كتكون يعني فاش كنقولوا ان انستون يعني دون اون بتيت دوغي، داكوغ. دونك دلتا تي كنعتبروها اون بتيت دوغي. دونك اللي كيهمني هو ان هاد لا ديفينيسيون لا فيكتور فيتيس ايتيغال هو لا ديريفي ديال تي او جي سور دي تي، لا ديريفي ديال لا فيكتور بوزيسيون ديسولي بارابور او طون، داكوغ. دونك نعطيو اكزومبل باش نفهمو مزيان هاد الفيكتور فيتيس انستونطاني، داكوغ. واخا بعدا نكملو لو كور، نكملو دونك واخا نكملو هنايا داك لا ديفينيسيون ديال لا فيكتور فيتيس. دونك اش كيساوي دي او جي؟ قلنا هو اش هي تي على دي تي، ونعوض او جي بالفيكتور ديالها. دي او جي ها هي اللي او جي، مزيان. دونك هي اكس فوا اي بلس إيكغيك فوا جي بلس زد فوا هكا. دونك لا ديريفي ديال هادي عندي هنا بلس، دونك لا ديريفي ديال هادشي كامل هي لا ديريفي ديال هادشي بلس لا ديريفي ديال هادشي بلس لا ديريفي ديال هادشي. دونك في إيتيغال هي تي إكس على دي تي فوا إي، متفقين؟ دونك هنا مكناخدوش هنا برودوي ديال إكس و إي. دونك لا ديريفي ديال إي راه إيتيغال زيرو، سي ان فيكتور يونيتير. حتى لي فيكتور راه كنديرو ليهم لا ديريفي، راه هادي تاع فيكتور درنا لا ديريفي، داكوغ. دونك لا ديريفي ديال إي إيتيغال زيرو، ديال جي إيتيغال زيرو، ديال كا إيتيغال زيرو.
داكوغ. دونك هنايا دي إكس على دي تي فوا إي بلس دي إكغيك على دي تي فوا جي بلس دي زد على دي تي فوا ك. داكوغ. وهذا هو الفيكتور فيتاس. داكوغ. دونك هاكا هاد دي إكس على دي تي في الكور راه شفتو واحد الرمز آخر كنديرو عليها، كنديرو إكس بوان فوا إي بلس إكغيك بوان فوا جي بلس زد بوان فوا ك. راه شفنا هاد لو سامبول اللي درنا جديد. دونك هذا كيبان زوين شويه وساهل، بلاص ما نكتبو هاد دي إكس دي تي وهاد كامل كنديرو إكس بوان كنتسناو اش كاين. هاد إكس بوان هو لا ديريفي ديال دي إكس على دي تي لا ديريفي ديال إكس بارابور أو طون. داكوغ. دونك هادي غادي نزيد واحد السطر آخر. شنو هو؟ عندك في إتيكال في إكس فوا إي بلس في إكغيك فوا جي داكوغ بلس في زد فوا ك. دونك اش قلنا؟ كيما قلنا ان هنا او جي عندها 3 كومبوزونت، حتى في عندها 3 كومبوزونت. في عندها 3 كومبوزونت، اون كومبوزونت سولون اكس سولون او اكس، اون كومبوزونت سولون جي ولا سولون او واي، و اون كومبوزونت سولون او زد. داكوغ. دونك هذه هي في. داكوغ. غادي نديرو واحد ليكزومبل، غادي نديرو دي 3 اكزيرسيس ان شاء الله ابخي سو ريزومي. داكوغ. دونك هادي الفيكتور فيتاس انستونطاني هي لا ديريفي ديال دي او جي على هي ديريفي ديال فيكتور بوزيسيون. ندوزو دابا سميتو فيكتور اكسيليراسيون. فيكتور اكسيليراسيون حتى هو توا فيه جوج، فيه فيكتور اكسيليراسيون موين، فيكتور اكسيليراسيون. داكوغ. دونك فيكتور اكسيليراسيون موين حتى هو شنو غيساوي ليا؟ كنرمزو ليه ب ا. دونك الرمز ديالو هو ا. دونك هو غادي يكون اش؟ هو دلتا في على دلتا تي. داكوغ. هادي موين. داكوغ. اللي كاين هنا هو فيكتور فيتاس انستونطاني، فيكتور اكسيليراسيون انستونطاني. اكسيليراسيون يعني انستونطاني يعني في واحد لانستون، انستون طاني. سمحوا لي راه مكنكتبش مزيان. فيكتور اكسيليراسيون انستونطاني. دونك اش كيساوي في الكور؟ شفنا كيساوي هو لا ديريفي ديال فيكتور فيتاس، ولا ديريفي ديال فيكتور فيتاس ديال داك لو بوين ام ولا داك لو بوين جي اللي كيتحرك. داكوغ. دونك قلنا دونك الا كانت ا اتيكال هو لا ديريفي ديال فيكتور فيتاس، والفيكتور فيتاس هو لا ديريفي ديال فيكتور بوزيسيون، دونك هاد ا غتكون هي لا ديريفي اش دوزيام ديال فيكتور بوزيسيون. داكوغ. دونك قلنا في هي لا ديريفي ديال او جي، و ا هي لا ديريفي ديال في. دونك ا تكون هي لا دوزيام ديريفي ديال او جي بارابور او طون. دونك هاد ا اشنو تساوي ليا؟ إلا اعتمدنا على هاد لا ديفينيسيون هادي شنو تعطيني ا؟ دونك تعطيني هي لا ديريفي ديال لا كومبوزونت هادي في اكس بارابور او طون. صافين. هي لا ديريفي ديال في اكس بارابور او طون فوا اي بلس لا ديريفي ديال هادي. دونك كنديرو لا ديريفي ديال في، دونك لا ديريفي عاوتاني ديال في اكغيك بارابور او طون فوا جي بلس لا ديريفي ديال في زد على دي تي فوا ك. مزيان. دونك هاد ا عندها 3 كومبوزونت، عندها حتى هي ا ايتيكال ا اكس فوا اي بلس ا اكغيك فوا جي بلس ا زد فوا ك. مزيان. دونك ملي قلنا هادي لا ديفينيسيون هادي جبناها من هادي، متفقين؟ نقدروا نجبدوا واحد ليكسبرسيون اخر من هادي، متفقين؟ دونك ايتيكال ا ايتيكال اكوا. دونك هنايا اش كتساوي او جي؟ او جي كتساوي هي اكس في اي. متفقين؟ دونك او جي كتساوي اكس في اي بلس ايكغيك جي بلس زد ك. دونك هي قلنا هي دوزيام ديريفي ديال او جي. دونك هي اش؟ دونك هي تي او كاري اكس على تي تي كاري فوا اي، ولا كنقراوها دوزيام ديريفي ديال ايكغيك
par rapport au temps fois g plus la deuxième dérivée ديال z par rapport au temps fois h fois k. D'accord. Donc ولا كنرمز داك الرمز اللي ساهل اللي فيه لي بوان تيبان لك هو x de point fois i plus y de point fois j plus z de point fois k. D'accord. Donc شنو هي a قلنا هي l'accélération هي la dérivée ديال la vecteur vitesse وهي la deuxième dérivée ديال vecteur position. يعني كنشتقوا ولا كنديروا dérivée ديال vecteur position جوج كمرات. دونك كاين باش تلقى l'accélération selon مثلا واحد لاكس. دونك la composante a عندها 3 composantes ax ay az. ax est égal جوج اما ax كتساوي dvx على dt ولا la dérivée ديال x par rapport au temps اللي هي x de point. ay est égal dvy على dt هي la dérivée ديال la composante في y اللي كاينه على oy صافين par rapport au temps ولا هي la deuxième dérivée ديال y la deuxième dérivée ديال y و dz هي la dérivée ديال vy par rapport au temps ولا la deuxième dérivée ديال z. دونك هذا هو الفيكتور اكسليراسيون. دونك كما شفنا في الكور شنو هي الاكسليراسيون الا ما فهمتيش شنو هي الاكسليراسيون دونك كنتي كتعرف موفمون ريكتيلي يونيفورم في السانكيام. دونك موفمون ريكتيلي يونيفورم هو فاش كتكون ديك الفيتاس كونستانت. هذا هو موفمون ريكتيلي يونيفورم. دونك عندك واحد الشخص كيتحرك مثلا كانت عنده واحد الفيتاس في لانستون مثلا t1 واخا نشوف لكم شي اكزومبل زوين. دونك في لانستون t1 مثلا نفترضوا هو t égal à 0 في لانستون t2 2 سكوند. دونك في لانستون t1 لا فيتاس ديالو كانت هي 20 متر باغ سكوند الوغ في لانستون t2 لا فيتاس ديالو كانت 30 متر باغ سكوند. داكوغ. دونك هنايا الا جينا حسبنا الفرق بين هاد الفيكتور شحال لا فيتاس بشحال زاد هنا لا فيتاس ماشي كونستون. داكوغ. دونك شحال زاد لا فيتاس ب 5 متر باغ سكوند. دونك اش كتقول لي لا فيكتور في اش كيقول لي لا ديفينيسيون ديال الفيكتور اكسيليراسيون موين ا كتساوي هي دلتا بي على دلتا تي او حنا نحسبوها بفالور بين حنا لي فالور هي دلتا بي سور دلتا تي. داكوغ. دونك هاد لاكسيليراسيون اش كتساوي عندك 30 موان 20 sur 2 moins 0. D'accord. 30 moins 20 هي شحال هي 10. دونك تيكال نديرو لي زونيتي هنايا في المتر الفيتاس هادي بالمتر باغ سكوند هادي متر باغ سكوند. دونك هي المتر باغ سكوند وهادي بالسكوند. دونك هي 10 تابخين sur 2 اللي هي 5 اش متر على السكوند على السكوند اللي هي 5 متر باغ سكوند او كاري. داكوغ. دونك شنو كتعني لي هاد 5 متر باغ سكوند او كاري؟ هاد 5 متر باغ سكوند او كاري كتعني لي ان الفيتاس ديال داك الشخص اللي كيتحرك اونتر لانستون تي 1 و تي 2 انها كتزاد ب 5 متر باغ سكوند بوندون اون سكوند. نعاود في لانستون تي 1 لا فيتاس ديالو كانت تيغال 0 في لانستون تي 2 طبعا كانت 2 سكوند. لاحظ هي اونتر لانستون تي 1 تي 2 كاينه واحد لانستون نقدروا نزيدو واحد لانستون تي بريم تيغال 1 سكوند. الا سولتكم قلت لكم في لانستون تي بريم اللي اونتر تي 1 و تي 2 شحال لا فيتاس ديال داك الشخص غتقول لي استاذ هي 25 متر باغ سكوند يعني 25 متر باغ سكوند. دونك بشحال كتزاد لا فيتاس يعني كل سكوند يعني ب 5 متر باغ سكوند. دونك هادشي اللي لقينا حنايا طبقنا لا ديفينيسيون ديال l'accélération moyenne. دونك شنو هي l'accélération؟ هي l'accélération امتى كتبان ليا مثلا في الموفمون هي فاش داك الشخص كيتحرك يعني فاش لا فيتاس ديالو ما كتبقاش كونستونت. متفقين؟ فاش كيكون غادي بواحد لا فيتاس كونستونت اون فوا كيغير من لا فيتاس ديالو دونك تما كتبان ليا l'accélération. دونك هادشي اللي شفنا في الكور. هذه اول حاجه. دونك
لاكسيليراسيون كتكون عندي إلا ما كانش الموفمون كونستونت، صافي ما كانش لا فيتاس كونستونت. دونك هاد الموفمون. ولا دوزيام كا هو فاش مثلا داك الشخص فاش كيكون غادي مثلا بالطوموبيل، دونك ولا مثلا شي شوفور ديال الطوبيس فاش كيكون غادي فواحد الموفمون واخا يكون غادي بفيتاس كونستونت، فاش كيغير في يعني في لا تراجيكتوار ولا في لو سونس ديال لا تراجيكتوار، متفقين كيكون غادي مثلا بحال هكا فهاد لو سونس وفيكتور فيتاس هو هذا. دونك كيجي فواحد واخا كتكون لا فيتاس كونستونت، داكوغ، كيجي فواحد لو مومون يعني كيغير الفيكتور فيتاس، يعني كيغير يعني لو سونس دو موفمون ولا لا تراجيكتوار دو موفمون. تما كتكون عندي لاكسيليراسيون كتكون ني با نول، ني با كونستون، ني با نول. دونك هادشي راه شفناه في الكور، ما بغيناش ندخلو فيه بزاف لانه هادشي كيبغي كيتفهمو، ما عادش نحتاجو بزاف في التمارين، هادشي عندو علاقة جوست بلو سونس فيزيك. دونك ندوزو لشي حاجة مهمة بزاف. دونك غادي ندوزو لي لوا دو نيوتن، داكوغ. دونك اللي فهمنا لاكسيليراسيون ندوزو لي لوا دو نيوتن. مزيان. دونك اش كيقول لي بروميير لوا دو نيوتن. دونك لو بروميير لوا دو نيوتن ولا كيتسمى برانسيب دينيرسي، داكوغ. نيوتن او برانسيب دينيرسي. دونك نيوتن سي ان اونغلي، لي فرونسي كيقولوا برانسيب دو نيوتن. دونك علاش؟ لان عرفتي نتوما عرفتوا ان كاينين جوج لي زيكول في العالم، ليكول انجلو ساكسون و ليكول فرانكوفون، داكوغ. نيوتن بيسكو هو انجليزي، لي فرونسي ما كيحملوش الانجليزيه، دونك بدلوا داك القانون كيسميوه برانسيب دينيرسي. دونك الا كتبتي في يوتيوب فيرست لا اوف نيوتن غادي تلقى لوا دو نيوتن. يعني الا كتبتي لوا بروميير لوا دو نيوتن يقدر يطلع عليك بزاف لي ريزولطا برانسيب دينيرسي. دونك هذه معلومه اضافيه فقط. دونك dans un référentiel, كيقول première loi de Newton, dans un référentiel galiléen, c'est la somme des forces extérieures qui s'exercent sur un solide est nulle. Le vecteur vitesse du centre d'inertie du solide est un vecteur constant réciproquement. D'accord. Dans un référentiel galiléen, شنو هو référentiel galiléen؟ تسولني شنو هو référentiel galiléen؟ وفي référentiel galiléen هو واحد الريفيرونسيال كيطبق فيه برانسيب دينيرسي اوتوماتيكمون. متفقين؟ كاين ريفيرونسيال غاليليان هو اللي معروف، يعني مدقق مزيان، يعني كيصدق فيه مزيان برانسيب دينيرسي، هو الريفيرونسيال هيليوسنتريك، يعني الريفيرونسيال اللي كاين في الشمس. متفقين؟ كاين لو سونتر ديالو في السولاي و ديريجي فيغ 3 ايطوال تري لوانتان. دونك كيهمنا حنا اللي كيهمنا هو ان شنو هو البروميير لوا دو نيوتن، سي لا سوم دي دو ريفيرونسيال غاليليان. هذا الريفيرونسيال هو اللي كيكون فيه برانسيب دينيرسي، سي لا سوم دي فورس اكستيريور. شنو هما كاين دو تيب دو فورس، كاين فورس اكستيريور و فورس انتيريور. دونك ضروري خصك تفهم شنو هما فورس انتيريور و اكستيريور. عندك باغ اكزومبل واحد لا واخا نديرو ان بال، ناخذ واحد لا بال ولا واحد لابول، داكوغ، وناخذ لو سيستيم ايتودي ديالي، المجموعه المدروسه ديالي هو هاد لو كور اس، داكوغ. دونك السيستيم ديال ايتودي ديالي هو هاد لو كور اس. دونك غادي نقول لك شنو هما لي فورس اكزيرسيس سور هاد لابول. برومييرمون تقول لي لو بول بي و لاكسيون ديال هاد لا طونسيون ديال هاد لو فيل، لا طونسيون ديال هاد لو فيل تي. دونك هاد تي و بي دونك سو سون دي فورس اكستيريور. علاش؟ لان هاد لو فيل متفقين ما كينتميش لو سيستيم ديالي، المجموعه مدروسه ديال اللي هي لو كور اس. دونك لي فورس اكستيريور هما لي فورس ابليكي بار دي يعني دي كور qui n'appartiennent pas au système étudié. دونك اي جسم كيطبق ان فورس وما كينتميش للمجموعه المدروسه كنطبقوا كنسميو ديك لا فورس ديالو ان فورس اكستيريور. داكوغ. دونك بي سي اون فورس ابليكي بار لا تير. دونك ما كاين هاد لا تير ما كتنتميش للمجموعه المدروسه ديالي، دونك بي سي اون فورس اكستيريور. لا ميم شوز قلنا تي هي n'appartient pas au système étudié حتى هي سي اون فورس اكستيريور. دونك دابا غادي نبدل السيستيم ايتودي ولا المجموعه المدروسه.
دونك غادي ناخد المجموعة المدروسة ديالي هي لو فيل بلس لا بول. متفقين؟ السيستيم اتيديال ديالي هو لا بول ولا بلس يعني بلس هاد بول بلس لو فيل. دونك غادي نقول لك دابا هاد لا فورس تاع دابا واش هي سي اون فورس اكستيريور ولا انتيريور. دونك بويسك هاد لو فيل ابارتيان لهاد السيستيم اتيديال، دونك بطبيعة الحال هاد السيستيم مغاديش تبقى اون فورس اكستيريور، غتولي اون فورس انتيريور. دونك جيسبيغ تكون فهمتي مزيان. دونك نعاود la force intérieure c'est une force appliquée par un corps qui appartient au système étudié. Les forces extérieures ce sont des forces appliquées par un corps qui n'appartient pas au système étudié. مزيان. دونك قال لك شنو قال لك في الخانتين ديال si la somme des forces يعني مجموع القوى الخارجية si la somme des forces extérieures exercée sur un solide est nulle يعني la somme des forces extérieures est nulle, est égal à vecteur nul, d'accord. Le vecteur vitesse du centre d'inertie, le vecteur vitesse du centre d'inertie, le vecteur vitesse du centre d'inertie ديال le corps. ها هو le corps ديالي le centre d'inertie ديالو متفقين مالو هاد الفيكتور فيتيس ديالو كيكون constant, d'accord, كيكون constant. Très bien. donc donc il a كان واحد لو كور يعني لا سوم دي فيكتور فيتيس ايتيغالا فيكتور نول. اش كيقول لي هاد البروميير لوا دو نيوتن بلي ان الفيتيس ديال داك ديال السونتر ديالسي ديال داك لو كور ايتيغال فيكتور كونستون. دونك شفنا بعدا واحد الحاجه في سانكيام ديال ان كور ايزولي و ان كور بسيدو ايزولي. دونك ان كور isolé, un corps isolé. شنو هو un corps isolé؟ هو un corps qui n'est soumis à aucune force, d'accord. يعني هو واحد لو كور اللي ما طبق عليه حتى شي قوه، هذا هو ان كور ايزولي. يعني في الواقع ما يمكنش نلقاو شي كور ما طبق عليه حتى شي قوه. متفقين؟ هذه فقط يعني نظريه حتى نيوتن. متفقين؟ الحاجه الثانيه هي ان كور بسودو isolé. Donc, هذه هي اللي كتهمنا بزاف. un corps pseudo-isolé هو un corps tel que la somme des forces appliquées sur lui est égale à vecteur nul. D'accord. Un corps pseudo-isolé هو un corps tel que la somme des forces exercées sur lui يعني la somme vectorielle appliquée sur ce corps est égale à 0. D'accord. Donc فاش كنقول un corps pseudo-isolé يعني la somme des forces extérieures est égale à 0. Exemple عندي مثلا واحد لوكور محطوط ليا فوق ان بلون هوريزونتال. عندك لا فورس ار هي هادي و لا فورس بي هي هادي. بي زائد ار ايتيغال فيكتور نول. دونك هاد لوكور غادي نقولو عليه اش بسودو ايزولي. مزيان. دونك فاش كيقولك ان الكور بسودو ايزولي يعني لا سوم دي فورس اكستيريور ايتيغال ا زيرو. دونك هادي اش كتعني ليا هاد لوكور pseudo isolé. D'accord. Donc نعاود نشرح première loi de Newton. إلا كان un corps pseudo isolé يعني la somme des forces est égale à vecteur nul فإن هاد VG est égal à constante. donc هاد VG فيها deux cas. هاد VG est égal à constante فيها deux cas. إلا كان donc le corps la somme des forces est égale à vecteur nul VG فيها deux cas. premièrement غادي تشوف لو كور في الاول كيفاش كان، واش كان يعني اون غوبو ولا كان اون موفمون. الا كان اون غوبو يعني في الاول في جي كيفاش كان، اش كان كتساوي، كان كتساوي زيرو. دونك ديك في جي راه غتبقى لنا ايتيغالا فيكتور نول. داكوغ. دونك الا كان لو كور اون غوبو غنشرح لنا بواحد الخطاطه. الا كانت في جي ايتيغالا كونستون قلنا فيها دو كا. الكان الاول الا كانت في جي ايتيغالا زيرو، الكا الثاني الا كانت في جي عنده واحد لا فيتيس. متفقين؟ دونك الا كان في الاول داك لو كور اون روبو و لا سوم دي فورس est égale à vecteur nul le corps reste en repos Vg est égal à 0. donc قلنا vecteur vitesse est égal à constante. متفقين؟ 0 c'est une valeur constante. donc راه
حتى هي راه داخلة في هادي. داكوغ. دونك لأن زيرو راه سي اون فالور كونستونت. دونك سي il est en repos, d'accord, Vg est égal à V0, il reste en repos. Si il est en mouvement, si il est déjà en mouvement, la somme des forces est égale à 0. Donc Vg, le mouvement ديالو كيكون mouvement rectiligne uniforme. Donc il est quand Vg constante هو en mouvement, donc اش كتعطيني mouvement rectiligne uniforme. Donc le principe d'inertie, la loi de Newton fait juste les cas. Et quand Vg est égal à 0, فإن V est égal à 0. Et là quand déjà le corps en mouvement, ولقينا أن la somme des forces est égale à vecteur nul, donc le mouvement est rectiligne uniforme. Donc la première loi de Newton. Deuxième loi de Newton, je vais vous dire deuxième loi de Newton. Dans un référentiel galiléen, la même chose. Donc les lois qui sont juste un référentiel galiléen. Donc le référentiel galiléen, اللي معروف هو اش هو الهيليوسنتريك، هو اللي كاين السونتر ديالو كاين في السولاي صافي، هو السونتر ديالو كاين في السولاي، وهاد لي ساكس اورينتي فيغ دي زيتوال، يعني البلايصهم معروفين. هذاك الريفيرونسيال تيرستر، الريفيرونسيال تيرستر كنعتبروا انه غاليليان ولكن بوندون دي بتيت دوغي، داكوغ. Donc, dans un référentiel galilien, la somme vectorielle des forces, la somme vectorielle des forces extérieures, égale au produit de la masse du solide par le vecteur accélération. Donc, chez le deuxième loi de Newton, la somme vectorielle des forces extérieures est égale au produit de m fois ag. M, il y a la masse du corps solide, fois ag. Donc, la deuxième loi de Newton, c'est le même. C'est que m, il y a la masse du corps solide S, ou ag, il y a le vecteur accélération. D'accord. Donc, allez dire les exercices مباشرة إن شاء الله كي نكمل هاد لي لوا كاملين وندوزو لي زيكزيرسيس باش تفهموا مزيان هادشي وتاسيميليو مزيان هاد لي نوسيون. دونك troisième loi de Newton شنو كيقول؟ lorsqu'un corps A exerce sur un corps P une force FAP، هاد اش كيعني هاد الرمز؟ هاد la force exercée par A sur AP، هاد سلاش ولا اش كتسمى باغ، معقلتش على سميتها بالفرنسية معليش نتفكرها. دونك alors F sur AP كتعني la force appliquée par A sur AP، d'accord. Alors le corps P exerce une force A FP sur A. Donc شنو كيقول لي لوا دو نيوتن، troisième loi de Newton؟ إلا كان واحد لو كور كي applique une force un corps A qui applique une force sur un corps P, le corps P aussi applique une force FB sur A, tel que FAB et FBA ont même droit d'action. Ils ont la même droit d'action, la même droit d'action. Donc, ماشي parallèle ولكن كاينين في la même droite. D'accord. ولا دوزيام شوز هو ان FAB كتساوينا موان FBA، يعني اش يعني عندهم نفس لانتونسيتي نفس لا نورم و دي سونس اوبوزي. داكوغ. دونك هذا هو التروازيام لوا دو نيوتن. دونك التروازيام لوا دو نيوتن هو باش كيطلع الصاروخ يعني باش يطلع، دونك هو فاش كيكون يعني في لوصول، دونك باش كيطلع كي ابليكي واحد لا فورس نسميوها FA sur P صافي. دونك هاد لا فورس لي ابليكي هاد لا فوزي هاد الصاروخ على لوصول، هي اش كيدير لوصول كي ابليكي عليه لا ميم اون فورس دو ميم انتونسيتي FB sur A صافي. دونك هي اللي كتخليه يطلع داك الصاروخ يطلع فيغ لو. داكوغ. دونك troisième loi de Newton نشوف هاد لو فورس كي دايرين باراليل، ماشي باراليل sur la même droite، دونك انا مرسمتهم sur la même droite d'accord d'action عندهم دي سونس اوبوزي و دا ميم انتونسيتي. داكوغ. دونك مثلا انا فاش كندفع هاد ستيلو راه
هاد الستيلو فاش كندفعو صافين راه كنابليكي عليه باش كندير هاد الستيلو بحال هكا راه كنابليكي عليه اون فورس صافين يعني في الميم طون حتى هو كيابليكي عليا اون فورس دو ميم انتونسيتي ولكن دو سونس اوبوزي. هذا هو troisième loi de Newton. داكوغ دونك دابا غادي ندوزو لي زيكواسيون اورير. دونك نذكرو شويه لي زيكواسيون اورير. عندنا دو تيب دو موفمون شفنا في السانكيام موفمون ريكتيلين يونيفورم. كون شفتو هذا الموفمون السانكيام موفمون ريكتيلين يونيفورم كما كنعرفوه هو فاش كتكون لا فيتيس كونستانت مزيان. دونك هاد الموفمون ريكتيلين يونيفورم كيتميز بواحد ليكواسيون كتسمى ليكواسيون اورير معادله زمنيه ليكواسيون اورير اللي كنتو كاملكم كتخافو منها في السانكيام. دونك هاد ليكواسيون اورير ساهله هي سي اون ايكواسيون يعني ديال دغوات افين ولا ديال فونكسيون افين. داكوغ دونك اش كتساوي هاد ليكواسيون اورير كتساوي ليا هي في تي صافين في تي بلس اكس زيرو تيل كو في هي في كونستانت و اكس زيرو هو لابسيس ا لوريجين ولا ا لوريجين ديال طون اكس هو لابسيس كيتسمى ا لوريجين دي طون مزيان. دونك هو لابسيس ديال داك لو موبيل في لانستون تي ايت ايكال لانستون تي ايكال زيرو. دونك كتشوفوا دوك لي غراف الا عندي مثلا اكس اون فونكسيون دو تي هاد لا فونكسيون اكس ليكواسيون اوري يعني لو غراف ديالها هو هذا لا كورب ديالها هي هادي متفقين. دونك تيل كو شنو هو في هو اللي كاين في تي دونك في غادي يكون هو الكويفيسيون ديريكتور في غادي يكون هو المعامل الموجه دونك غادي يكون هو دلتا اكس كنديرو دلتا اكس ديال هادي سور دلتا تي متفقين. و اكس زيرو هو اش هو لوردوني ا لوريجين متفقين. دونك اكس زيرو هو هذا هو هاد لو بوين على سنتيغرا زيرو اكس شحال كيساوي هو هاد لا فالور اللي كاينه هنايا. داكوغ دونك هادشي اللي كاين بون كاين يونيفورم هادشي هضرناه في السانكيام. دونك نهضروا على الموفمون. ثاني موفمون عندنا في هذا العام هو موفمون يونيفورمومون موفمون ريكتيلين يونيفورمومون فاريي. هذا قلنا لا فيتاس فيه كونستانت هذا شنو غيكون فيه لاكسيليراسيون هي اللي كونستانت مزيان. هذا الموفمون هذا باش كيتميز انه فيه جوج لي زيكواسيون ماشي ان سول ايكواسيون. دونك لا بروميير ايكواسيون كتسمى ايكواسيون دو فيتاس متفقين. ايكواسيون دو فيتاس كيفاش كتكتب دونك غادي بطبيعه الحال سميتها ايكواسيون دو فيتاس باش غادي تبدا بفي دونك في تيكال هي ا فوا تي بلس في زيرو هادي بحال هادي متفقين. لاحظ هنايا كاينه اكس هنا كاينه المشتقه ديالها كاينه لا ديريفي ديالها وهنا اكس زيرو هنا عندنا في عندنا لا ديريفي ديالها فوا تي بلس في زيرو متفقين. دونك هذه غادي تكون سيت اون فونكسيون دي فونكسيون افين. دونك ا الا عطاك لا كورب مثلا عطاك لا كورب غادي تكون عندك هادي هي في هادي هي تي اش كيمثل لي هنا ريبريزونط كوا هو كوفيسيون ديريكتور داكوغ هو دلتا في سور دلتا تي او في زيرو هي لا فيتاس انيسيال هي لا فيتاس على لانستون تي ايكال زيرو في زيرو هو لا فيتاس متفقين هو لا فيتاس على لانستون تي ايكال زيرو. دونك هنايا راه هي لا فيكتور هي لا فيتاس على لانستون تي ايكال زيرو. دونك هذه كتسمى ايكواسيون دو فيتاس. وكاينه ليكواسيون اورير هي ديال اكس ديما تسمى ايكواسيون اورير كنقصدو بها غير اكس هي اكس اون فونكسيون دو تي. دونك بلا ما غاديش نديرو برهان ديالها هي واحد على جوج ا تي او كاري بلس في زيرو تي بلس اكس زيرو داكوغ. دونك شنو هو هو لاكسيليراسيون في زيرو هي لا فيتاس انيسيال على لانستون زيرو اكس زيرو هي لابسيس ديال لو كور اس في لانستون تيغال زيرو. دونك الا كانت مثلا داك لو كور ديالي في لانستون تيغال زيرو الا كان في او هنا عندنا قلنا موفمون ريكتيلين يعني الموفمون غادي يكون سولون او اكس متفقين. دونك الا كان داك الموفمون
الجي ديال لو كور اس كان في او في لانستون تيغال زيرو، يعني اكس اي زيرو ديالو تيغال زيرو، ولا كان يعني كينطلق سون فيتاس انيسيال، دونك لا في زيرو حتى هي تيغال زيرو. دونك ليكواسيون غير في هاد لو كا غتساوي هي واحد على جوج ا تي او كا ا تي او كاري، واحد على جوج ا تي او كاري. هادشي اللي كاين. دونك غادي نزيد واحد الحاجة أخرى مهمة بزاف. دونك باش كنعرفو ان كور مثلا واش عندهم موفمون اكسيليري، دونك هاد الموفمون ريكتي يونيفورمومون فاري فيه 3 كا صافقين. دونك هاد الجوج ديزولي فيهم 3 كا، داكوغ. كاين 3 كا دو موفمون. كاين موفمون اكسيليري، كاين موفمون روتاردي وكاين موفمون يونيفورم. دونك باش كتعرف واحد الموفمون واش يعني اكسيليري، واش الفيتاس كتزاد ولا روتاردي، يعني الفيتاس كتنقص مع لو طون، ولا موفمون يونيفورم كتعرفها بلو برودوي سكالير. دونك كيكذب عليك الكذاب يقول لك كاين طريقه اخرى. دونك كاين دي زيرو كيديرهم جمعين في اليوتيوب. دونك هذه هي الطريقه الوحيده باش كنعرفو، هي بلو برودوي سكالير ديالاش ديال ا سكالير فيكتور في، يعني الفيكتور d'accélération scalaire vecteur de vitesse, d'accord. Donc a fois v، donc il est quand positif scalaire ديالهم الموفمون كنقولو accéléré. donc le produit scalaire de deux vecteurs كيعطينا un nombre، كيعطيني un nombre un scalaire كيتسمى un scalaire، كيعطيني un nombre ما كيعطينيش un vecteur. donc كاين جوج لي تيب، جوج لي غروندور اللي كاينين في لا فيزيك توجور، غروندور فيكتوريال، غروندور الجبريك. اما كيكون عندي عدد، شي حاجه اللي كتكون زعما شي عباره عن عدد، واما كتكون شي حاجه فيكتوريال متجهه صافقين. دونك البرودوي سكالير كيعطيني عدد، كيعطينيش متجهه. دونك البرودوي سكالير شنو هي الريلاسيون ديالو؟ سكالير كيكون فيه كوس او، مثلا عندك او فوا في تيكال هي او سكالير في تيكال هي او فوا في في كوس الفا، تيكون الفا هي لونغل اونتر او اي في. دونك إلا كان عندك يعني A fois A scalaire V يعني supérieur à 0، donc كيكون دي موفمون اكسيليري. دونك يعني H يعني A fois V، كنقولو A fois V تيكال هي A fois V كوسينوس ألفا، تيكون ألفا هي لونغل أونتر A و V. دونك إمتى كيكون شكون دابا اللي يتحكم ليا في هاد يعني في الإشارة ولا في لو سين ديال هاد البرودوي سكالير؟ بطبيعة الحال هو الكوس، حيت أ راه بوزيتيف، الفيتاس غتكون بوزيتيف، و الفا هي تحكم هاد كوسينوس الفا هو اللي تحكم ليا. دونك امتى كتكون يعني لو سين ديال كوسينوس كيكون بوزيتيف؟ الا كان داك كوس الفا محصور بين زيرو و بي سيغ دو، صافقين بين زيرو و بي سيغ دو. دونك عقل عليها ما غاديش نكتبها. موفمون ريطاردي بطبيعة الحال غادي يكون امتى كيكون موفمون ريطاردي؟ الا كان البرودوي سكالير ديال ا سكالير في انفيريور ا زيرو، صافقين انفيريور زيرو. يعني امتى هنايا امتى كيكون كوسينوس يعني نيجاتيف؟ إلا كان ألفا يعني محصور بين بي سيغ دو و بي، كيكون في هاد لو كا كيكون لو برودوي سكالير نيجاتيف، وبالتالي كنقولو موفمون ريطاردي، داكوغ. ولا كان داك موفمون يونيفورم راه باينة، غادي يكون اش؟ غادي يكون البرودوي سكالير إيتيغال ا زيرو، يعني في هاد لو كا ألفا يعني في هاد لو كا ألفا إيتيغال بي سيغ دو، ولا موان بي سيغ مواتي بي سيغ دو باغ إكزومبل. دونك هادشي اللي كاين في الكور. غادي نخلي باش ما نطولش الكور، غادي نخلي داك لا باز دو فخيني حتى التمارين ونهضر عليها حتى هي. دونك مورا الفيديو غادي نحط مباشرة لو بروميير دي زيكزيرسيس، لا دي زيكزيرسيس دابليكاسيون باش تفهم مزيان هاد لا ميكانيك اللي كتخافو منها كاملين. دونك جيسبيغ تبعو معايا وبارطاجيو سيل فو بلي، بارطاجيو باش تستافدو مزيان وتستافدو صحابكم لو فيديو او ماكس، داكوغ. دونك ان شاء الله راه غادي نبقى معاكم حتى لاخر نهار، حتى لاخر نهار قبل الوطني ان شاء الله. يعني نخليكم على خير. السلام عليكم.
لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.